Oui. راك لاباس؟ الحمد لله. والاهالي لاباس؟ الحمد ربي ونشكروه. والعزيزه الميمه لاباس؟ الحمد لله. والحمد لله على هذا النهار المبروك اللي عيدنا فيه حنا وأمة كبيرة في الجامع هذا تاع روان. ولكن هذا القاشي اللي فيه راني استغربت منين جاء. كان رحت لل village ما تلقى حتى واحد، كان الشيء اللي راه يجي للجامع هذا ما شاء الله. ما شاء هذا الله. الجامع نوروا ربي وينور اللي نوروه، ورايح يزيد ويزيد ويزيد. ونقولوا الشعب الجزائر الله يستره. اللهم امين. شعب الجزائر ربي يكون معاه وربي يحفظه ويرعاه، وربي يستر لنا العلم نتاعنا، وربي يستر العسكر اللي راه في الحدود. راد علينا العدو راعيها وراد علينا الصهاينة والعديان. ربي يكون معاهم وربي يحفظهم ويرعاهم، وربي يحفظ عبد هذا الوالي تاعنا اللي راه يحكم في الجزائر، بارك الله فيه ونستقدروا خيره. وراه هو اللي شيع لنا الجزائر وبدا يسلك في الذرية ويسلك في العرامل ويسلك في النساوين، وقال لك هزوا واخدموا البلاد بلادكم. والسوارد ياسر وبارك الله فيه، والله يطول عمره في طاعته وشفاعته، وربي يزيده الى نرأسه. وانت ثاني يا سي كمال راك يعني دير في الفيديوهات هذا، الله يسترك. اللهم امين. والله يستر وليداتك. اللهم امين. والله يبارك لك في حياة العزوج. اللهم والله امين. يزيدك ولا ينقصك، والله يجعلك سبع كي تهد تجيب ان شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات. اللهم امين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تطهرنا بها من الذنوب والسيئات. اللهم امين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة توفر لنا بها جميع الخيرات. اللهم امين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة ترفع بنا الأقصى درجات يا رب العالمين. امين رب العالمين. اللهم يا رب العالمين فقلت ادعوني نستجب لكم، هنا متوجهين إليك. اللهم يا ربي لا تجعل دعانا ردا ولا تجعل عيشنا كدا. اللهم يا رب العالمين اشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. وبركة هذا العيد، وبركة اللي باتوا يركعوا، وبركة اللي قرأوا القرآن، وبركة المؤمنين الكل. اللهم يا رب العالمين أرحم الموتى. اللهم يا رب العالمين ارزق الحيين. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول عليه الله، الصلاة والسلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. اللهم يا رب اجعل في حياتنا توبة، اللهم وعند آمين. مماتنا شهادة، وبعد موتنا جنة ونعامة. يا مقلب الأحوال قلب حالنا إلا أسعد حال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صح. الجزائر اليوم راهم صايمين اليوم في سي الجزائر. صايمين، ايه. الجزائر راهم صايمين، ولكن السعودية هي اللي قالطة. الجزائر راها على واقع، والسعودية يستشعروا قال لك إلا دير الحجة بالجمعة يموت الرئيس. وحاسدين العرب راهم بقى يلايموا في السوارد ويعافروا فيها بالإسلام يقتلوا فيها. هذا السعودي يشتي خالف تشيع. هي العيد إلا جاب الاثنين الوقفة بالجمعة، الوقفة هذه واعرة تاع الجمعة، يستحفظوا عنها، يشرفوا عنها، يخالفوا السعوديين ويشيعوا فيها أرواح. والجزائر تبعتهم ولا كيفاش؟ والجزائر ما بعد قال لك مازال الحال، الجزائر عندهم حق، الجزائر على مفيد. شهر كامل. السعودي ما راهم فاطرين. السعودي فاطرين، السعودي قالط راه يصرف في الحجة الجمعة. وهنا فرنسا علاه تبعنا تبعوا راهم ثلاث دول اللي راهم تبعتهم فرنسا، السعودي ودولتين اخرين راح حسبهم مش عارفه. نهار لا عيدنا، احنا عيدنا على ثلاث دول. هذا هو، والحمد لله احنا ماكلين النهار، والجزائر لا جايبه توريقل وبارك الله فيهم، وعندهم علماء كافيين. اصحاب السعودي اللي رانا نحجوا عندهم راهم هم اللي يجدوا الفتوى من الجزائر ومن الزوي. الكتب اللي في الجزائر ما همش عند السعودي. السعودي داير قال عمايم هذيك الجنانير ويقتل في المسلمين، يقتل صدام. ما تهضرش الهضره. يا ما لا خلاص، صلاة النبي. السلام عليكم. روح.